يتقال عليه هكا ولا؟ احنا في تونس ما خلينا ما قلنا على الراجل، لكن اليوم هذا الرجل اكد انه مسير محنك، انه يعرف من اين تاكل الكتف. مصاب جاء عنا راجل بقيمة فوزي لقجع في الاتحاد الافريقي لكرة قدم يضرب على مصالح كره قدم التونسيه. تمنيته فوزي لقجع تونسي باش يضرب على مصالح كره القدم التونسيه. هذه حقيقة تقال في هذا الرجل في المنتخبات الوطنية سواء عربية ولا اوروبيه. فوزي لقجع برشا كلام يتقال عليه هكا ولا؟ احنا في تونس ما خلينا ما قلنا على الراجل، لكن اليوم هذا الرجل اكد انه مسير محنك، انه يعرف من اين تاكل الكتف. كي تشوف نجاحات المنتخب المغربي من الشبان حتى لهذه الترسانه متاع النجوم، بالحق نقولوا chapeau bas لهذا الرجل، لانه اكد انه رجل وطني ويخدم في قضية في المغرب، ما هوش يخدم في لعبه متاع كره قدم. النجاح قضية بالنسبة لهذا الرجل ومن معه. كلمة حق لازم تتقال. مصاب جاء عنا راجل بقيمة فوزي لقجع في الاتحاد الافريقي لكرة قدم يضرب على مصالح كره قدم التونسيه. تمنيته فوزي لقجع تونسي باش يضرب على مصالح كره القدم التونسيه. هذه حقيقة تقال في هذا الرجل. تفضل. ثم كلمة قالها لطفي وتعديت ومش لقناش بها، اللي هو قال خزانه. كملي على فوزي لقجع. عملنا فوزي لقجع نتمناو عندنا برشا. كان عندنا سي طارق بوشماوه، كان عندنا قبل سي سليم شبوب، بعدك سي اسمه سي يا سي علي. مشكلتنا نبكوا على الاطلال، نبكوا على الاطلال، قعدنا ديما على والله سي عبد المجيد. انا كي نقعد كل discours نرجعوا فيه التالي انا نتوتر، بالحق نتوتر سي علي، لان خاطر ما خلقناش جيل جديد. انا تو حاجتنا تو علاش اليوم ما عندكش copie من فوزي لقجع في كرة قدم التونسية؟ يا خويا غور لي وفك لي يا خويا، الراجل يفك ويغور. اعطيني شوية، اعطيني واحد يفك ويغور لمصلحتي، والله يخلي يفك ويغور. ما هو هذا اللي يقولوا عليه على فوزي لقجع يا سي صاحبي. راهو يبرز وحده ال leader، مسؤول الغور يبرز وحده. عندنا في جمعيات عندنا، لكن ما دخلوش الجامعة. نحكي على الاتحاد الافريقي يعني. ايه الاتحاد الافريقي قبل الجامعه. انا يعنيني وجود شخصية بالكاريزما وبالقوة وبالنفوذ نتاع فوزي لقجع في الاتحاد الافريقي. ما نعرفش تطلني الراي ولا والله باش انا جايك. والله حسين جنيح عنده ال profil نتاع الانسان اللي يغور واللي يفك. ال profil نتاع هذا نجمه ولا عليه. ورطت الراجل يغور يفك. لا يفكش، معناها يفك على بلاده، على مصلحة بلاده. عنده ال profil يغير برشا، يحب رباح، يحب يكسب. والله فرصة سيدي، خلي ندعموه هذا الرجل هذا. خلي ما احنا تو فارغ، احنا في الكاف ما عندناش حتى واحد شكون يحامي علينا. ما دام هو candidat ماشي مترشح، خلي تصير سيدي مساندة قوية لمصلحة تونس، لمصلحة المنتخب، لمصلحة البلاد بتاعنا، خاطر احنا اليوم ولينا ما عندنا حتى واحد شكون يدافع علينا. يا مجدي تحب تقول لي، سامحني بربي، تحب تقول لي حسين جنايح تراه copie من فوزي لقجع؟ نشوفوا copie اذا يزيد يطور من نفسه، يطور اكثر، يجب ينفع المنتخب الوطني التونسي. يا صاحبي تفضل باش نرجع لك سي علي ما يصيرش. صاحبي راهو باش نوصلوا نحطوا انسان تونسي في الكاف في مكان مهم باش يخدم كرة قدم تونسية، او فما شروط. راهو مش هكاك، مش من نهار اليوم الصباح الغدوه كنفيق نلقى روحي، لا فما temps يلزمك تاخذه ويلزمك تعمل شبكة علاقات. خاطر فوزي لقجع كان رئيس نهضة بركان، من غاديك بدا من غاديك، donc هنا وعمل علاقات، والعلاقات الكل وظفها لخدمة المنتخب المغربي كره قدم المغربية حتى لين وصلوا للاستاد اللي وصلوه تو. احنا راهو شو اسمه عمل كيفهم وكان فاعل، حبونا نكرهوا باش نعطيو حق الراجل. السيد وديع الجري كان في الكاف وفي الفيفا عنده قيمته، وكان المنتخب التونسي محترم ومحترم جدا في الكاف وفي الكل، وخدم. اما وقتاش وصل؟ شنو الانجازات اللي عملنا معاه؟ لا اسمعني شوف ليه ما نحكيو، ما نحكيوش انجازات. ايه من اخي بابا اعطيني الانجازات. اسمعني، الشعبية في الكاف الانجازات ما تظهر لكش، اما هو وجوده في المكتب التنفيذي تاع الكاف، انت ما عندك حتى في المكتب التنفيذي، هو كان موجود في المكتب التنفيذي وكان عنده علاقات، منهم علاقاته مع فوزي لقجع. كان ممكن اكثر. ليه كان التنفيذي شنو؟ نتاع الكاف. انا كاف. اي كان في المكتب. لا ما كانش في المكتب التنفيذي. لا كان في المكتب. لا ما كانش في المكتب التنفيذي. لا صعب. ما كان، ما ترشحش في المكتب التنفيذي، حب يترشح وقت المشكلة مع طارق بوشماوي وما ترشحش. سامحني احترم الرجل، هو في ضيقه ربي يخلص وحده. قدم الوهم والسراب لكرة القدم التونسية في الكاف، علاقاته. كانوا يتقربوا للسيد فوزي لقجع، لم يخدموا كرة القدم التونسية. وباش انا ما ننقذش نفسي، ما نحبش نرجع لتالي، الثلاثة اللي سماهم سي علي الكعبي خدموا كرة القدم التونسية، سي طارق بوشماوي، سي سليم شيبوب، وسي سليم علول الله يرحمه، ضربوا بالبوني على ايه مسار juste كرة. في الفرق. سامحني. راهو في الفرق سامحني. كويس راهو. سامحني. نحكي على منتخب. مروان، خلينا نكمل ليه الكلام. نحكي على منتخب؟ خلينا نكمل وبعد احكي لك. إيه. حب انت دافعوا على مصالح كرة القدم التونسية، منتخب وانديه، حتى اندية. سليم شيبوب espérantiste اي، اما دافع على فرق اخرى. سي سليم علول وما نعرفش شنو الانتماء نتاعو، دافع على فرق اخرى. طارق بوشماوي espérantiste، دافع على فرق اخرى. هذه حقيقه، ودافعوا على المنتخبات. هذاك ماضي ما عادش نحب نحكي عليه. انا نحب نحكي اليوم كي تقول لي السيد وديع الجريء عمل، لا لا سامحني، كلهم كانوا ينبطحوا ويتقربوا لفوزي لقجع. اليوم فوزي لقجع خدم مصالح كرة القدم التونسية، كما قال سعد مجيد، نغور بالمفهوم، مش باش نسرقوا نتاع الناس، نغور ندافع يا خويا. ندافع على المصالح. ندافع على مصلحة بلادي ونضرب على drapeau بلادي. واليوم بالحق نتمناو عندنا ال profil نتاع فوزي لقجع في كرة القدم التونسية. يلزم وقت يا او صاحبي. قال عليه سعد مجيد يراه والله في بكل السيد امانه حسين نتكلم الجناح. يعني نشوف فيه لا، نفهم فيه. هو بالنسبة للعلاقات نتاع حسين جنيح، راهو يا خويا صالح، انا مشيت وقابلت شو اسمه ابو ريده بيدو en personne، قعد يشكر برشا في حسين جنيح، قال لي علاقات عملها بالكدا في ظرف سنة وشويه، عمل علاقات ممتازة في الفيفا وفي الكاف وحتى سي معز، لكن بصفته هو مقدم ترشحه للكاف، ايش قال لي عليه؟ قال لي شاب ممتاز بس يكون متسرع شويه. مازال صغير. قلت له انا ناقص شوية خبره. اي مازال صغير. عنده خبره كان في النجم الرياضي الساحلي. لهنا زاد نحن ما نخزرولوش كنجم الرياضي الساحلي، نخزرولو كولد ولد الوطن، ولد تونس، باش يشق وياخذ مكانه كبيرة لمصلحة الكره التونسية. هذا المهم، خاطر تشوف انت في التعليقات اخويا مجيد، في بعض الاحيان يبداو هاو الكل هاو الكل وحده، مش باهي. ماذا بينا نحن نمشيو لقدام. تو مشكلتنا مش l'Étoile، l'Étoile عندها مسؤولين جدد. نمشيو لقدام، شخص عنده الامكانيات وعنده العلاقات ينجم يفيد الكره التونسيه. حبيب. الاسباب اللي خلتنا ما عندناش profil كيما لقجع، اولا نحن اعداء النجاح، واللي نروه ناجح نكسروه. لكن شروط باش يولي عندنا واحد كيما لقجع، لازم اولا هي راهي ال charisme، كما قال سي مجيد، يغور كل شويه، يلزم يكون لوبي. من غير لوبي ما نجمش ينجح. واللوبي هذيا مش هي réseau de relations كيما كاس صالح، راهو لوبي اللي مش يدز معاك على كل المستويات، سواء كان على المستوى، خلي سامحوني في العباره، السري ولا المكشوف. وزاد الدولة لازم تقف معاك، يعني كي يقولوا الدولة مؤسساتها الرياضية تقف معك، تدز معك، خاطر اذا كان عندك انت شق ضدك وشق معك، هذاك يضعفك في المؤسسات هذه كما.